أزي كرمتي ناتكميو مس أهز سامر بوت كامب إسرائيل شدشن كلاتكم نمعباي نقدر تسقمو أبعداجا تدليتو زخون كورساتنا ويدما كورسز لبهالو بايثون بروجرامينج ويب ديفلوبمنت جرافيك ديزاين سايبر سيكيورتي فاندامنتالز AI essentials نتكلات بسبيشال كلاس دما ethical hacking back end and front end development mobile app development CCTV installation and configuration حتصرت كورسات تكبراو كلاتات قلطيفو نتحزو تدلي دما بpersonal cyber security core digital skills digital marketing social engineering javascript ويدما typescript mobile essentials financial literacy video editing with CapCut ادما كشعات اسكو 14 عامت نزخون هصاونت دما fully digital explorer زبال program علنا ببقعات مهارنا تمهارهم تغواراو بروجكتاتنا سرحهم اب ديجيتال عالم بقعاتهم اقدمهم نزمزغو دما فولي ديسكاونت نغبرينا نزي عدل زي كيملطكم باكال زي يطعمكم ابزلهم مخونكم باونلاين دما اوفلاين فيرست زخونه احازو اب تطقيمكم تمهارو نممزغاو دما بزي سلك قصر زي تطقيمكم وي دما بزي تيليجرام اكاونت زي تطقيمكم ممزغاو تخوليهم احاز بلاتفورمز بر ديجيتال عالمو